هذه لالا اللي حداها مازال ما باينش مليح. هذا المعدنوش، هذه يطلع المعدنوش هنا راه باقي هكا الا شفتي مزيان الا حققتي بان لك النبيتات بداو يطلعوا خضيضين. تبانوا لك ها كاينين شي نبيتات هكا خضرين شفتيهم هكا خضيضين، ها بدات تتنبت تبارك الله تتفرح بها ملي تتنبت لك. وهذيك مطيشه، حنا مطيشه دابا عندنا عجيزه دايرينها من بتينها ومعاودينها. هاهي هادي، هادي تبارك الله بدات تتنور. شتي دابا ملي تبدا تدير هاد المغيورات هادو الصفيفين هكا، هاد المغيورات الصفيفين منهم تبارك الله تتبدا مطيشة، كتبدا ديك الصفيفرة الوريضة تتقلب، تتولي هي ديك البنارة اللي تتكون في مطيشة تتكون بنارة خضيضرة، هي هاد الوريضة هادي الصفيفرة. سبحان الملك العظيم، سبحان الذي خلق. أخ دلاتي انا جاي، ها هو تشوفوا انا نمشي عندو. دابا هذيك هيا شوفي قلعها من الارض، قلعها من الارض عامره بديك شتي، عامره بهذا الشيء هذا، هذا الشيء هذا مغصونه الشيء هذا خطر. هاد الجذور هادو دابا إلا ما تحيدوش من الأرض، لي دابا تيعكز على الأرض وما تينظفهاش مزيان، كطلع له الأرض عشوائية، يعني بحال تقول السافانا، تطلع مخلطة، تتخلق مشاكل، تتبدا تاكل النبات، ولا كان الإنسان شوية عنده الصبر، وهكا نقى الأرض بجزء بجزء، هكا يحيد منها الحشرات، يحيد منها الجذورات. تيحيد منها كاع داكشي لي جاي. دابا هادي تنصاوبو بحال تقول تقريبا الأرض كتمشي متر بمتر، حنا تنصاوب. دابا أنا حيت قرطة الكاميرا راني متنعاونوش، ما هو في الواقع تندير نفس الحرفة، وملي تنعيا تنبس على الكوشي نتبرع مع راسي. كل هذا مخلوق. شوف هاديك، شوف فضيلة دابا لي عزيزة عليها فضيلة، شوفي إلا بغيتي تولي فلاحة خصك تبداي تهزي في يدك الدودة بحال هكا، شفتيها؟ شتي الدودة؟ ايوا اختك راه ولات تهز هذيك الدوده، هذيك الدوده مهمه للارض هذيك، سبحان الله العظيم جعل الله فيها، جعل الله فيها حكمه، انها هي اللي هي اللي كتشدي سميتو المنافذ للمياه، كتشدي المنافذ ما تاكل ما كتضيع حتى حاجه، تاكل هي التراب، سبحان الله العظيم جعل الله فيها منافع. وراه ستوب اند ويت